بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. شوف خدمة ال bricole هذه، ال cardan ما بغاش تنحى لنا كاع، حتى قلعنا ال support من ال moteur، la patte support تاع ال roulement تاع ال cardan طويلة. هذا العلم بيجو 208 1 6 HDi. شوف خدمة تاع ال bricole، roulement ماشي تاعها وراكبة forcé، en plus راحت هرست ما بغاش تنقلع. وشوف هنايا كلات كاع الالومنيوم منا، وعاود كلاته منا تاني complet. Les guides شوف كيش راكبين، شوف les cales تاع، شوف les cales كيش راكبين déjà ولا مديكالي طاير، ما قاضبش ال roulement même pas. شوف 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 كيف نص نهار تجيبها غير باش تقلع manche cardan. شوف شوف الخدمة تاع ال bricole، خاطر كي تبغي تخدم l'auto خدمة عند واحد professionnel في les cardans، ولا يخدم ويشوف ويركب la cardan تركب normal، ماشي تركب بالجد تركب لها cale ماشي تاعها كبيرة عليها تاكل لك الالومنيوم، ولا roulement ماشي تاعها تقعد تضرب. هذا العلم كتفيبري، باين بلي كانت تفيبري له باينة، وعندها الريحة في ال démarrage باينة. كي السلام، شوف roulement كاع مكاش. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.